السلام عليكم، تحياتي لكم، يسعد اوقاتكم جميعا. رجعنا لكم مقطع جديد للعبة ARK Omega، وخلينا نبلش. اليوم معني اروض ديناصورات قديش بقدر، يعني حاليا انا معني في Griffin، في حاليا زي ما انتم شايفين بقدر اروض ثلاث ديناصورات اللي هم من نوع ال basic guardian resource هذا، okay، وعندنا ايش ال mythical، وعندنا ال guardian، وعندنا ال ethereal. ف بدي احاول اشوف اذا في ديناصور ايش، ديناصور مش ديناصور، griffin. بدي احاول ادور لي على griffin هيك يكون ethereal، guardian، resource، mythical، اي اشي من هدول النوعية مشان اقدر اروضه، لاني صراحة معني. اوه بقدر ازيد الليفلات، okay بدي ازيد level ال damage speed شوي. ال health والله ما عارف، stamina شوية health. يلا مش عارف هل اروض ايش، هل اروض سلاحف مشان يبيضوا لي بيتا، يبيضوا لي basic مشان اقدر انتقل لموضوع البيتا. فشفت الموضوع هيك، اذا شفت ما لقيت griffin عادي بضطر اني اروح لموضوع البيتا، لموضوع اي ديناصور عادي اروضه. شوف هذا والله، هذا elemental كبل معاي، elemental صح؟ انا شو معاي؟ انت شو؟ female. okay انا بدي ذكر. انت بيتا، انت ethereal كبل، معني في ال ethereal والله انا. فشو رايكم نروض هذا؟ انا بقول نروض هذا، بس دي نحط passive. اوه ثواني الدودو، okay الدودو هدول عاديين. اوه بيختفي هذا. okay هذا بده ايش قلنا؟ ethereal كبل. خلينا نروح نعمل ethereal كبل ونجي. انت ايش بدك قلنا؟ ايش بدك انت؟ ethereal كبل. هاي ethereal كبل. الله عليك. okay خلينا بس ايش نسوي هلا؟ الطابات والتيام هون، افتح لي اياهم. لا افتح لي اياهم، هات لي اياه معاي. اهلا وسهلا. okay انت ايش؟ انت elemental كبل، معاي elemental صح؟ انا شو معاي انا؟ شو انت؟ انت شو؟ elemental، بس برضه هاي female فما بتلزمني، بدي elemental مش female، ذكر. cosmic كبل، okay ما بنقدر cosmic كبل. mythical، والله ال mythical شايفه منيح، level ه هابط صحيح لكن ايش؟ البيض بلزم. فهذا بالضبط، بس بدنا ايش؟ مخدر عادي اللي هو هذا، ما بده اكتر من هيك. لا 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 ما يروح، لا يا رجل. ما اجت فيه؟ خلينا نلحقه. ذاك هو؟ ايوه تعال تعال. منطقتك خطرة كتير. شو عندنا احنا؟ بدك ايش انت؟ mythical صح؟ ولا تعال تعال تعال، الحقني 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 هون، الحقني. ايوه يبعد عن خايف هو. بيتا. بس بده يتروض هذا بسرعة. نسوي هاي بس. تعالي هون، تعالي هون، تعال تعال هون، تعال. لا لا ما ما الله ياخدك، الله الله ياخدك. قتله قتله. طب okay okay ناخذ ال oh shit. كيف هيك؟ ما فهمت كيف مت انا، ما فهمت كيف مت. المشكلة بتردون غاد. خل نلحق على السريع. حلو، الحمد لله ما ماتش. Nightmare kibble. Okay خلينا مثلا ايش نحصل الشنطة تبعته. وين راحت؟ راحت الشنطة. اوه راح ال mythical kibble سويناه. انت ايش؟ Resource. والله تعرف خلينا ندور على شيء يستاهل. حلو هاي thatch. لا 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 لا، ايش في؟ ليه طيب ليه؟ ولا دمر كل اشي سويته يا شباب، كل اشي بمعنى كل اشي. معنا بتردون؟ معك انت ليه؟ معك السدل. طب okay في هذا parasaur. شوف parasaur hide و fiber. Okay قلت كملت انا. طب okay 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 okay. والله خسارة اقسم بالله، والله انه خسارة. Okay شباب انا شكلي لازم اسوي شغلة هلا. Parasaur، تخيلوا الصدر تبع ال parasaur اللي مات او قبل موجود هوني على ما مت انا. شوفوا كيف، شوفوا النصيب، شوفوا النصيب، شوفوا النصيب. راح البيت، راح كل شيء، كل شيء راح. اوه بقتل في البترول في هذول لسه. وينه مات؟ ولا ما مات لسه؟ مات صح؟ مات. Okay هو دمر نص البيت. خلينا ناخذ الموارد يا شباب. خشب. Okay هذا ما بلزمنيش. هذا اللي بتردون اللي هو ايش؟ مش عارف. معك saddle، معك saddle. Okay okay زي ما انتم شايفين يا شباب بيتي كسر. حصلنا بيضتين basic، تخيلوا يعني بتردون باض. جميل جميل جميل. لا basic kibble، حصلنا 2 basic kibble. هذا الاشي. Okay هذا البيض، بيض شو اسمه مخصب، خلينا ناخده. طب يا شباب خليني اظبط البيت واشوف لي منطقة تانية غير هاي اسكن فيها وبعديها برجع لكم. Okay حبايب، اخيرا سويت بيت، طبعا اخذ مني فترة طويلة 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 والله. كنت ناوي اسوي بس لكن اخذ مني فترة طويلة فما سويت. فخلينا نشوف البيت. هذا هو البيت يا شباب. خلينا نشوفه من جوا كيف. عملته بسيط، مش اشي يعني كتير، اشي هيك يمشي الحال. هاي الغرفة مشان اقعد فيها. طبعا هدول الدود والديناصورات ناوي انقلهم من هون لانه ازعجوني. okay في البداية البيت هو هون بسيط، يعني ال workbench تبع اوميجا وال تبعت ال cobbler، الكبل، شو cobbler؟ تبعت الكبل. okay وتبعت البيض تصير حاليا لهلا ما نبت ولا بيض. okay ونعمل هون شوية كم من forge، لكن موارد طبعا ما معيش، فبدي موارد. اما حاليا بفكر ايش بدي اسوي ال soul هاي. فشفت ديناصور، parasaur. سوي، بفكر اسوي هاي. وين هي؟ okay هاي اللي هي ال soul، هاي تاعت ال soul، soul gun. بفكر اسويها حاليا. شفت هون ديناصور parasaur، اظني هو بيعطيني بوليمر على ما اعتقد لانه Tek. هذا هو. والله مفكر اروضه، مفكر لا، فانا بقول خلص شيله. انا مش ضعيف. اعطاني بوليمر والله، بدي اشوف اذا اعطاني بوليمر ولا لا. بوليمر ما بيعطي polymer. okay اعطانا oil واشياء هيك. okay هاتهم هاتهم، مش مشكلة، ما استفدنا. بس الحديد خلينا نحطه في الحديد هون. okay وال oil بعدين بستخدمه، حاليا ما بدي اياه. okay مش عارف هذا الديناصور مش عاجبني ال pteranodon هذا، كأنه ال pteranodon القوي بينه ميت عندي، شكله يا معلمين ميت عندي. okay خلينا نعمل هدول بس ايش؟ وين؟ لا بدنا back behavior enable mating، enable mating. 4 هون منشان ايش؟ زباض نستفيد من بيضه. تمام okay الديناصور القوي اللي كان معي اكيد ميت. خلينا نشوف هذا ال drop بينزل جنبي دائما وبيدني ناس كتير. الكراسار المنطقة هاي بينزل drop. okay ناخد هاي. ايش اللي معي انا؟ خلينا نشوف شو بسوي. الفا هذا بسوي كهرباء. okay جميل، هذا بسوي كهرباء. نايم ولا ميت هذا؟ مش فاهم هذا شو وضعه هذا؟ مش مبين عندي اصلا. okay ميت ميت شباب. هلا الكهرباء كتير ضعيفة ليه؟ ولا لا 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 لا. زيد ال damage والله. هذا شو هو؟ summoner كبل. ولا لا لا لا، اهدي شوي، هذا شكله قوي. اوه damage ي كويس والله، 2000. سريع جدا على فكرة اللي معاي، كتير سريع. okay بفيدني هذا. بس لو انه ضربته اقوى شوي. كمان بدمج كتير. والله بعد شوي، استنى شوي بلاش نموت. ولا okay كأنه والله فكرت دمر 5000، بس والله damage ه لا بأس فيه والله. واخيرا حصلنا اللي هو elemental egg. حاليا نقدر نروض griffin فيها هاي. okay بس شوف شو محتاج ال griffin بالظاهر، ال elemental egg. okay basic elemental egg. okay beta، بدنا beta، beta elemental egg. هذا بدي اياها. بدي بيضة، cook meat. cook meat سهل. طيب okay okay الموضوع سهل يا شباب، الموضوع سهل سهل جدا. ننزل هون campfire على السريع، على السريع على السريع على السريع على السريع السريع. okay وين هي؟ هات لي اياها واحدة بسرعة. بديش هاي، بديش هاي، بديش هاي، بدي هاي. لا عود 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 سوي كمان واحدة والله. نسوي ال S plus احسن. هاي ارمي لي اياها drop، عادي اعمل لي اياها. ممكن نعملها هون ولا نعملها على الجهة الثانية هون. حط ايش؟ حط لي فيها لحم، حط لي فيها شوية خشب، نص الخشب حط لي اياه هون. light fire. okay هلا نجيب الايج على السريع. بدنا نعمل بيت مش basic، مش basic، beta. 3 cook meat. okay cook meat، يلا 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 cook meat. معاي cook meat انا. okay حط cook meat معاي. elemental egg. طيب okay اعمل لي وحده. حلو جميل جميل جدا. beta. okay حاليا بدنا ايش؟ نعمل فخ لل griffin، لانه في griffin واحد مش شايف غيره حاليا. وبدنا نعمل كمان اسهم تخدير تكون عالية. Tranq arrow. okay بدنا نعمل اللي هو هاي الفا عن طريق ايش؟ شو بدنا لها؟ Stun arrow. Okay stun arrow موجود يا خالي يا استاذي، موجود stun arrow، هي stun arrow. Okay بدنا الفا، ثواني نشوف شو بدها الالفا والله. Narcotic. Okay طيب اعمل لي 10 مثلا، craft 10. حلو هاي 10، ليها هون ليها هون. يلا جميل جميل جميل. Okay هلا شو بدنا؟ ناخذ ال griffin. 3000 health و هذا ليه؟ 10000 لازم. Okay تمام تمام مش مشكلة مش مشكلة. Okay اعطيه هاي، خليه heal على السريع. Okay وين اللي شفته griffin؟ كان في griffin هون في المنطقة هاي. هيو يا غوالي، هذا هو ال griffin ال beta ال elemental. صراحة مش شايف غيره، مش عارف ليش ما مش مرسبنين عندي في ال map. فخلينا نحضر الفخ لإله بمنطقة هيك كويسة. كان شايف المنطقة هاي كتير منيحة، قريبة عليه. نجهز. Okay وبنسكر عليه هون. تمام تمام. Okay يلا. بدي احطها في ايدي هاي عشان نضيع. هلا احطها في ايدي. ايوه هاي. لا لا يا رجل، لا يا ادي ادي بس ادي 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 ادي. okay انحشر هيك ولا بس ناخذ هذا. شو معاه اشياء؟ هات لي اياهم. ومفتوحة من هون. لا ينعن اسيب هالشغلة كلها. okay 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 خلص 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 خلص. اسفين اسفين جدا، اسفين جدا يا رجل. okay okay عدلنا الفخ. حاليا مستعدين لإله. تعال يا غالي، تعال تعال. وين رايح؟ تعال هون. ايوه لف لفتك. ادخل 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 ادخل، فوت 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 فوت. انا ما بطلع، انا ما بطلع. ليه ما بطلع انا؟ بس ثواني ثواني، هيك صار في غلط في الموضوع. okay ثواني. تعال تعال. لا مش برا، تعال جوا يا رجل. okay تمام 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 هيك. اسحب لي اياه، اسحب لي اياه. ايوه لا ما بدي اضيعهم هذول. وقف وقف. ايوه يا غالي، والله يمكن بدي كمان. جميل جميل جميل. يلا مع السلامة. واخيرا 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 griffin يا شباب، griffin. ولا على السريع، ولا ولا ولا. تعال تعال يا غالي نشوفك، تعال elemental. Epic. هلا والله بال griffin، هلا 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 وغلا. بس كأنه بطيء، بس فخم. شوتك انت طيب؟ نشوف اشي طيب. 90,000. لا okay هذا ديش ضربته هيك. لا مش قوية ضربتك، ليه؟ بيتا انت. 1400 هيك برضو ما عجبنيش والله صراحة. بنرفع فيه ال damage شوية دم. اوه الدم بزيد بسرعة. speed بدنا كمان وال damage. okay خلينا نروح على منطقتنا حاليا. والله كويس لا بأس فيه، بس ايش برضو يعني مش سريع كتير، يعني حاسه بطيء هيك. لا سريع سريع. المهم بس ما عجبنيش موضوع ال damage. معقول لازم الفلة ويصير احسن؟ خلينا نجرب نلفله ونشوف كيف. okay حبايب، خلينا لهون ننهي مقطعنا. بتمنى يكون المقطع نال اعجابكم، ما تنسونا من دعمكم ب like، اهم اشي يا شباب دعمكم لترتفع القناة شوي صغيرة، من شان نصير نهتم في القناة اكتر. اذا كانت صارت القناة هاي يعني باعتبار ما صار مصدر دخل لإلنا كويس، نستمر بشكل احسن من هيك بكتير. فتحياتي لكم، نشوفكم بخير، سلامات يا غوالي. I don't really know what comes next. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But